Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غنوري لكم واحد السر ديال العصير ديال l'avocat والبنان وما غاديش يكحل، وهذا السر هذا غني بالفيتامينات. ندوزو المكونات. عندنا الحليب، وعندنا واحد البنانه وجوج avocats، والسر ديالنا هو زريعه اليقطين، هي الزريعه الخضراء ديال القرعه. غادي نحاولوا نطحنوا هاد الزريعه ديال اليقطين، وغادي نقطعوا l'avocat والبنان، نزيدوهم على الحليب، نطحنوهم هما الاولين، ومن موراها نعاودو نزيدو لهم زريعه ديال اليقطين، نعاودو نطحنوا الطحنه الثانيه. بالنسبة للزريعه ديال اليقطين، يعني زريعه ديال القرعه، خاصها تكون خضراء، ماشي اللي محمصه، خاص تكون خضراء، ما تكونش دازت في الفران. وانتم عارفين باللي الفيتامينات ديالها بزاف، فيها vitamine E، vitamine K، فيها فيتامينات B المجموعة كاملة، B1، B2، B3، B6. بالنسبة ل vitamine E، مضاد الأكسدة وكيساعد على في الحماية ديال الخلايا. K مهم لتخثر الدم وصحة العظام. وبالنسبة ل B، هو كيساعدنا على إنتاج الطاقة ووظائف الجهاز العصبي. وهو أصلا هاد الزريعة عامرة بالمغنيسيوم والزنك والحديد. وبغيت نقول لكم بالصحة والراحة. مع هاد زريعة اليقطين ما غيكحلكش العصير.